بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم 23واں سپارہ پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وما لی لا اعبد الذین فطر وإلیہ ترجعون اتخذوا یرجعون الرحمن رضی اللہ شفاء شیئا ولا ینقذون انی اذل فی ضلال مبین إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخلوا الجنة كلا يا ليت قوما يعلمون بما غفر ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قوم من بعده من جنات من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا وحيدة فإذا هم خامدون يا سرادا على العباد ما يأتينا من رسول الله إلا كانوا يستهزئون ألم يروا أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لم جميع لدنيا وعياذا له الله الأرض المياه أحيانا جنة حقا فمنهم يأكلون وجعلنا فيها جنة من النخيل وعنب وفجعنا فيها من الأعناب ليأكلون من ثمره وما عمله أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها من تبسيط الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلك من الله وإذا هم الظالمون والشمس تجري لتسقط ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا شمس ينبغي لها أن تقليل الله سبحان النهار وكل في فلك يسجحون وآية لهم أنا حملنا ذرية في الفلك المشحون وقد كان لهم من مثله ما يركبون ونشأكم فلا صريخ لهم ولا ينقذون إلا رحمة منهم هين وإذا